بسم الله الرحمن الرحيم. يا منزل البركات، يا حل المشكلات، يا ولي الحسنات، يا حل المشكلات، يا جامع الشتات، يا حل المشكلات، يا مقيل العثرات، يا حل المشكلات، يا رافع الدرجات، يا حل المشكلات، يا راحم العبرات، يا حل المشكلات، يا كاشف الكربات، يا حل المشكلات، يا سامع الأصوات، يا حل المشكلات، يا قاضي الحاجات، يا حل المشكلات، يا مجيب الدعوات، يا حل المشكلات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك. يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. يا الله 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 يا الله، يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا راحم الشيخ الكبير، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا الله الحي القيوم، لا إله إلا الله الحي القيوم، لا إله إلا الله الحي القيوم، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم سبحان القائم الدائم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله والله ربي لا أشرك به شيئا الله ربي لا أشرك به شيئا الله والله ربي لا أشرك به شيئا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا أحكم الحاكمين لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم
الرجيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا رزاق يا رزاق يا وهاب يا باسط يا رزاق يا ملك يا قدوس يا وهاب يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا باسط يا رزاق يا جبار يا متكبر يا وهاب يا باسط يا رزاق يا مفرج يا ناصر يا وهاب يا باسط يا رزاق يا كبير يا متكبر يا وهاب يا باسط يا رزاق يا قادر يا مقتدر يا وهاب يا باسط يا رزاق يا نفاح يا مرتاح يا وهاب يا باسط يا رزاق يا مجيب يا رقيب يا وهاب يا باسط يا رزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله لطيف بعباده ويرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده ويرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة
بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب، يا مبيد يا ودود يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا خالق يا بارئ يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا جبار يا متكبر يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا ملك يا قدوس يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا حسيب يا بديع يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مجيب يا رقيب يا وهاب، يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا وهاب، يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم.
لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس